ادخل جوه الجامعه. يا عم رايح فين؟ احنا هنشمشم جو بعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه اللي بتاع يا عم هو جنبك يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل. تعالى بس ادخل انا ما يعني اخش وشارب خمره كده جمالك انت يا عم انت تشتري بشرب تشتري بعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله ياخذ يا عم ولا بيتكم ولا شاشه جمالك انت ولا الشيخ هيقول هننفذوه يا عم ولا لا انا اعمل قاعد اعملها عادي صوت يا عم قدامي على راسك جمالك انت ولو شارب الخمر اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى تعالى بس بس بقى هنا لا كده الموضوع ثلاث مرات بعد كده ممكن 3 مرات مضمضه الشيخ دخل الجامع شرب خمره وريحته سجاير كان راجل بالسيجاره ليه يقف يبعد عن جهره؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز. قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا بقول فتره يا عم مش كده يا عم. لا اكيد مالوش سؤال. قوم يا عم من نومك بالنوم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد